يلا حبايبي نقول بسم الله. يلا هي العملة كمان، روح. اول حجر، اول حجر كوا، كفو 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 كفو. يلا شباب نبلش. كمل عيون عزيز وايمن ويحيى وانس وتوفيق وعبدو، لعيونكم هي، روح. Let's go. يلا شباب ان شاء الله كده عندنا قناع، قناع please، بطاقة، بدنا قناع، قناع. هل يوجد قناع ام لا؟ لا يوجد قناع، لا يوجد قناع. حظكم مش حلو يا حلوين. لعيون الباقيين، يلا عيون ولا ومحمد وسان وياسر والاسم مشخبط حسام والكين. روح هاي لعيونك يا معلمين، روحوا let's go. يلا يلا نشوف، يلا نشوف، يلا نشوف. حاسكم بيض انتو. يلا شباب، لا هاي العيون مصطفى ومحمد وسيمو وحمزة ومصطفى وحتيم وسيمو كمان عبدو، في كتير سيمو وعبد الرحمن ولحسن. روح ابلعوا، هاي لعيونكم حبايبي، let's go. يلا شباب اعطونا قناع، اعطونا قناع، قناع شباب، ابلع قناع. ما في قناع، ما في قناع، ما في قناع. قول لي حجر. بدنا قناع يا شباب، بدنا قناع يا شباب، قناع قناع قناع. هلا هلا ما راح يجي قناع، هلا ما راح يجي. يلا يلا لعيون الروسي وفيصل وعبده ومحمد وبيب ورضا وكمان رضا وأوميجا. يلا روح. Let's go let's go. كمان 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 قناع يا زلمه، هيطلع قناع. ما في غير احجار، بدنا قناع كمان man. ما في قناع. ليش ما في، ليش ما في قناع عموره كوا؟ يلا هي بس يطلع هدول النار وخريطه معناته ما في. قول لي. يلا هي لعيون عبد الله وابراهيم وليلي وملاك وعبده ومحمد. يلا روح. هلا راح تبلش تطلع، هلا الجولة الثانية راح تطلع. يلا جولة ثانية، جولة ثانية كيف؟ جولة ثانية كيف يا زلمة؟ حظ بيت يا زلمة. يلا لهي لعيون محمد وسحر وزهير ولعيوني انا كمان. روح يلا يا شباب، يعني والله حرام عليكم. ما يلا ولو، يلا ولو، نعم ولا قناع كوا. ولك شو هاد؟ ولك شو هاد كوا؟ ولا قناع كوا. لا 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 يا شباب والله الوضع حرج يا حلوين، الوضع حرج، الوضع حرج. ثواني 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 ثواني. يلا هي لعيون يوسر بنمر. يلا لعيون، هاي لعيون حسين، حسين ولعيون ال clan كمان. روح ابلع let's go. حظ بيض، بيض قناع ولا يا زلمه قناع شباب، ما بيطلع لنا قناع. شو هاد؟ وين الحظ البيض؟ شو الحظ يلا البيض؟ لحظ لحظ عموره وباتمان وصالح. يلا يلا هي لعيون، روح روح let's go. هاي ما راح يطلع شيء، بعرف ما بيطلع شيء، ما بيطلع شيء، ما بيطلع شيء. شباب شو هذا؟ Oh my God شباب، شو هالحظ؟ شو هالحظ الزفت؟ وتا شوتا. يلا هي لعيون الجميع، لنشوف لنشوف. Oh my God شو هذا؟ شو هالحظ هذا؟ واخيرا قناع يا زلمه، واخيرا اول قناع شباب، اول قناع. What اول قناع شباب. يعني شباب حسبت البطاقات اللي عندي يعني تقريبا 7000 جوهره. What يعني تقريبا 7. شو هذا؟ شو وين وين؟ شو في شيء غريب عم يصير هون حبايبي. يلا يلا شباب، عم بضرب شباب لا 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 على اسماء الاشخاص اللي عم بيعملوا مشاركه للبث شباب، عم يطلع اسماءكم على اليسار عندي، كل شخص بيعمل مشاركه بيطلع الاسم وبضرب لعيونه. نشوف حبايبي، يلا نضرب هالمره لعيون ميكاوا. يلا يلا شباب، يلا يلا، لحد الان ما حدا عم بيعمل مشاركات. يلا يا ستير let's go. والله مش شيء غريب شباب. شو اضرب ضربه يا علي. ثواني كوا يا زلمه، بدنا قناعين كوا مشان نجيب على القليله. هذا ولو شو هي؟ بدنا قناعين، بدنا قناعين مشان نجيب هذا. شو هالحظ شباب؟ يلا يلا اللي بعده العيون عبد الكريم وعبده وعبد الله ابو عبد الله ومحمد. يلا يلا شباب، يلا الكل يعمل بارتاجات مشان يطلع نضرب، شوف اسماكم ونضرب على اسماكم. ابلع يا ابن العم يا زلمه يا زلمه، شو هذا؟ يلا شو هالحظ الزفت يا زلمه؟ Oh my God. يلا اللي بعده، يلا هي افتح لنا غنية يا زلمه، افتح لنا غنية هيك حلوة. غنية، غنية بدها غنية كوا، غنية كوا. والله بعلم حط لكم غنية اللي متعودين عليها اللي هي الهديك، هي الغنية هي دائما بتجيب يعني الحظ الحلو. يلا روح ابلع. يلا شباب يلا المرة العيون ياسمين وحمزاوي وشاكر وعثمان وهي واو وروف. يلا يلا كمان يلا please please. يلا روح. ايوه ما راح تطلع شيء، هي ما راح تطلع شيء، هي بعرفها هي ما بتطلع شيء. زفت زفت شباب، الحظ زفت اليوم يا ول. كاولا يكون انت منحس علي يا ول، خرب بيت سنتك يا ول. 17 بطاقة يا ول، والله يمكن كل شيء، والله نحس كل شيء بيجوز يا زلمة. يلا هي العيون لولو ورشيد وعز الدين واحمد. ثواني لا تضرب، راح ابعث لك غنية وبلغ وافتح على غنية راح يطلع. يلا بعت لي بعت لي. يلا يلا ضربت اول ضربه، هي اول حجر حلوة. حجر طلع لي حجر كوا. يلا هات لي هات الغنية، هات الغنية يا زلمة، هات الغنية يا زلمة، هات الغنية. شوف بعتها على الواتساب. وهالشباب شو هذا الحظ؟ 13 بطاقة شباب، حظ بيض، حظ بيض شباب. شو هالحظ يا زلمة؟ شو هذا؟ شو هالحظ حبايبي؟ شو هذا الحظ يا اساطير؟ شو هذا الحظ الزفت؟ oh my God. وال وال حمزاوي تم تم حبيبي تم تم شباب تم تم تم. ويا زلمة شو هذا يا زلمة؟ نضرب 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 وحدي ما صار. لا يا شباب حظي بالحضن يا شباب، ما مو top top الصراحة يعني. يلا اللي بعده ثواني راح اضرب وحده انا لعيون الشباب اللي عملوا البرتاجات والشيرات. يلا عيون الشمس وأسامة ورشيد الحلوين، والعيون كمان، مين كمان؟ مين كمان؟ وكل الشباب الحلوين اللي عم يتابعونا كلياتكم. يلا فتحنا يعني فتحنا. يلا هي وين؟ يلا هات الغنية، بعت لي غنية، هات لي اشوف. وافتح الصوت كمان، وراح تجيك كل شيء. ثواني شو الغنية يا زلمة؟ دقيقة ثواني. يلا هي العيون كمان مع الغنية كمان. شو الغنية؟ شو الغنية يا زلمة؟ خرب بيت ستك يا زلمة. يلا روح. ما عم نسمع شيء، ما عم نسمع. تمام بالبس، هي بالبس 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 بالبس. اجتني حجرة والله. بدي اشوفها على البث يا زلمة. والله والله اجتني واحدة، اجتني حجرة والله بالغنية. الله يا ربي بسلطي، يا ربي بسلعين يا زلمة. هاي شباب والله. يا زلمة شو هذا؟ okay حبايبي نكمل نشغل غنية وحدة لانه شباب ما يصير copyright الشغلات، نشغل شوي منها ونضرب. يلا روح. اي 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 ما كوا بربك انت والغنية يا زلمة، انقلع انت والغنية ابو شريك. انت والغنية حبيبي، انقلع انت والغنية. يا شباب شو هذا يا شباب؟ شو الحظ اليوم؟ شو الحظ اليوم شباب؟ يلا اللي بعده شباب، خلينا نشوف الاسماء المتابعين الثانيين، ان شاء الله يطلع واحد يطلع له اسم حلو. يلا هي العيون محسن وداني، روح. هي العيون محسن، واحدة لمحسن وواحدة لداني. okay بقت واحدة يا شباب، يعني العيون اللي راح يشوف اعادة. زفت يا شباب، شو هذا الحظ؟ يا ربي مستطيل، يا ربي مستحيل. شو هذا الحظ حبايبي؟ الحظ يعني اليوم بيض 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 بيض، والله بالعادة ما في هاي الشيء. شو هذا يا زلمة؟ okay شباب كان معنا 65 بطاقة والان يعني بقى معنا 2222. شباب شو الرقم شباب؟ okay نشوف هدول، نكمل على هدول حبايبي. صراحة يعني حابب اجيب ال skin هذا. okay بس ما راح يجينا بعدين هدول يعني. يلا نكمل، let's go نكمل حبايبي نكمل. يلا يا شباب شو يطلع لنا قناع، ادعونا حبايبي الكرام، let's go. يلا هاي العيون الحلوين الجميع، روح. يلا يلا يلا. زلمة يا زلمة، شباب الحظ اليوم خايس اقسم بالله، الحظ اليوم خايس. ولا قناع حلو، قناع قفو حلوة، حلوة كتير، حلوة كتير قناع. يلا شباب يلا ان شاء الله مشي، راح يمشي الحال ان شاء الله. يلا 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 بسم الله، يلا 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 please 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 please. هاي بالعاد، اي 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 oh my god زفت، هي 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 كلها زفت بزفت يا زلمة. يلا شباب بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. يلا شباب لعيونكم جميعا، يلا let's go. يلا please come on come on come on come on. هاي كمان زفت. بعرف لما بتضرب على دول على دول ما بيطلع شيء يعني. صار معنا خبره. لك شوفوا الحظ شباب، شوفوا الحظ البيض، شوفوا الحظ البيض، شوفوا الحظ البيض شباب. اوبا يا ربي، لا لا الحظ اليوم بيض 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 بيض. يلا روح روح معلم. يلا ولا قناع يا زلمة، ولا قناع شباب، ولا قناع. شو هذا الحظ البيض ابيض يعني شباب. حياتي ما مرت يعني من وقت ما بلعب هاللعبة لحد الان شباب ولا مرة لهالدرجة شباب الحظ كان بيض لهالدرجة يعني. wow حظ بيض يا لطيف. كفو كفو على شو شباب، كفو على شو، على شو كفو؟ حظ بيض شباب. wow شو هذا؟ يلا كمل معنا 23. يلا شلا، يلا ان شاء الله قناع. let's go شباب، ادعوا لنا. يلا ان شاء الله قناع. ابلع يا زلمة، ليش هيك ولو؟ اعطونا قناع يا زلمة، اعطونا قناع يا اخي يا زلمة. شو هذا؟ يلا شباب 5 لفات، let's go. يلا صراحة شباب يعني ليش هيك، ما اعرف ليش، ليش هيك. يلا قناع قناع ابلع. نفس الضربة هي، نفس الضربة هي. ما ما قناع. حلو حلو قناع. wow كفو، واخيرا واخيرا قناع شباب، واخيرا طلع لنا قناع حلو كتير حلو. wow يعني الصراحة شباب معنا 3 اقنعه، اكيد راح ينزل top up. الصراحة هذا الشيء عجبني فيهم شباب، انه هذا عجبني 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 كثير، حلو كثير. نفس الشيء حصل معي يعني عن جد شباب، هذا حلو راح ينزل top up ويكفي للان، لانه شيء عجبني 7 شباب. بس شخصيات البنات انا ما بجيب يعني، ما بلعب ابدا بشخصيات البنات هذول يعني، ما بجيبهم انا، فهمتوا علي؟ بدنا نجيب نجيب هذا لما ينزل حدث ال top up شباب يجينا قناع، نجيب هذا كمان ووضعنا اللوز اللوز. يلا نقول بسم الله let's go ونجيب القناع هذا، لا نجيب ال skin هذا. ابلع يا سلام. لا والله شيء مرتب كمان ها، يعني سوينا ندخل نفتحه ونشوفه. عندهم okay في هون هالشيء يعني، ثواني قل لي. حلو كتير يعني، هذا وهذا يشبهوا بعضهم يعني، شوفوا يشبهوا بعضهم. حلو يلا واي كفو. oh my God شباب، الصراحة حبايبي الصراحة يا حلوين يعني تقريبا حلقة 5000 7000 تقريبا 9000 جوهره حبايبي على هاي هذا، فهمتوا علي؟ يعني shit حظ بيض في بيض في بيض اليوم حبايبي الكرام. طبعا بس شباب نشيل هاي الوشاح اللي شو بسموها، نشيلها بس ثواني، نشيلها ثواني يا حلوين، ثواني بس نشيلها هي ونشوف ال skin. ثواني هذا هو ال skin شباب. الصراحة حبايبي الراس كله على بعض، الراس يعني انا مو top top، مو عاجبني كثير، بس ولكن رح نشوفه باللعبة شباب ونشوف الوضع كيف. يا حلوين حلو حلو.